درجه، ما تقولي لي. عمه هسه شلون كلتها ويا عباس؟ ما عليك، باعي هسه انا راح اخذك مركز تجميل، اذا ما طلعتك ملكه واخلي عباس الا ينجن. ما اريد، ما قاعد يرضى. بدي اقول لك خليها علي، دي قومي يا يمه، قومي وياي، قومي قومي بعد عمتك، قومي يلا يلا. السلام عليكم. عليكم السلام عيوني، نورتوا مركز امبريال للتجميل. خالة اروح لك فدوة، هاي خطيبة ابني وابني يريد يفسخ الخطوبة، اريد ترتيباتكم منا فدوة اروح لك. صار خالة تدللين. صدق خالة في السؤال، شنو الاقسام الموجودة هنا عندكم بالمركز؟ خالة اقسامنا تشمل الليزر، ابتسامة الاسنان، زراعة الشعر، الفيلر والتكساس وغيرها هواية.